كلتا 250 شيح جنزب تلاقي خوه إذا بعد تشفن قول عمالتي دحريو ندلالو أتالي لما ممت يوم ما بيه منيا ندو قرش تخفيلوه جنزب نسم ساعتهم قال دحري ساعتات كأني قالكم مويتاي لما نجيرهم مدويلهم تاخوينا دا مويتا تولوا تملاسي أملس بيلوا بوميتا بيلوا دحري عارفة قالي لما نجيرهم مالتي دحري فوتو قالوا لا أخلنا لما فوتو لا أخلنا له خندري لما سلام كورات تخاتلتي نايدلي نايتي كميل لخوم سلام ديخوم أنا سلام أملاهم مسكن تبع الله كم تا أنا سلام تبع أنزل لخوا نسخن كأ سلام تبع قتلولي بعلت ملة تسفاية حدشتني زي تبصحنكم لايك سبسكرايب ناقبركم مسانا تقلقلو هاي كل جزء خبرات حواتنا تقول لي متبع قبل بنا مسكنكم كمتي لمد متبعكم كأي فلاني ريتهم كأني نعي كومنت خاء جيجا تلينون جيجا لكي كاو أقمت بايزوي ريتو جلس طبعي نحن ما نطبعون ريتو ما طبعي حواتي أما لو ما عند حيزلكم مزيان لخو نايدل لنا جرمتشم تزاريبكا يا أيودان إذا بعد شفنا حفتنا تريوا قال زوباس من قال أديا بخاوية والعصر شعت عامتية أتالي لهم أمس يوم عن سعود عرب أبعد أصبح الوضع بزيحة 350 قرش زاكل 350 شيحي جنزب كفيلهم لا ولدا دحري أمس كفلوا لا كاو تجنزب مساعته قال لي حري ساعات كا قالكم مويتا إلهم دويلهم لو تم دلالو وأنت إذا أخوينا مويتا تولوهم بوميت ويكع تملا سمد سبيلوسي وديا يا مويتا بولو مو فوتو ريسانا يقولنا خنري تولوهم كأني زي فوتو زلا أخلهم كم يجرم ريحهم لما فيلكم ما كم دلال مالس كم تتفلطوا أي تفاقكم مني قال دلال له بحق بلبز صرح دللت له يوم كندي نفسه بلاتات كندي حماقات دللت خالله سأنا فلطو أمدي ولا انتاي مالتي كل دلالة حد يكون كندي تعيه دللت له يوم صح أنا عداتي كم زخونا يدلني أنا مستقعدك بأس يدلني كم مزول سوات له يوم كم زول مالي يمين كندي سدتات كندي حماقات دللت خالله يوم عد خمسة يأتو كندي حماقنا جراس صرحه مويتن كله كيرد ولدي أنا ديل ناول نادلي خساب ساعات زيا ندافلوتو مويتو مخانو ندافلوتو خينا جروام نقول الدم كساوزا ساعات زي تردو ملي يمين كم زعين دلالي ولا كحنا قري ولا بموت كفرد اللون من ما يمثلنا أنا أي حزنان حجي زعل عفوة لا أخلنا مسولوهم هيدا مغيرهم تفوتس كوكرافات تدفئة أجله فوتو لي خملة زعل عزيا جز أنت ديري ما تمول الدخاء خميجيرون كفلتوا خلو أي كفلتوا أجي تبقى فوتو إلى أخذنا أطيعها جز أخن ريا كنكبس من أنت تولوا أبيهم جايز شت فوتو كن ريا أتبيكم بقدمي تسألوا لنا تولوا مسأل أبيهم دحري تدور لهم كأبل عليكم كل تمدلل تخلق بقول عليكم من بلوكات يوم مالتي حجتي زرعي وفوتو نصابون زي كتكون تخيليا بهيوتون كتولو تخيليا إلى ميمتون ولدي شاري لما قطعن بهيوت ليا سني دس بهالي أملاخ مسايخون انتم ميتاون من قصة سماء ورصة ما خنيتون مويتا عيلم سلا زردوا مويتا عيلم أردي أممي مويتا عيلم أممي تفوتو ترحم زي رعيوة تم دلل تقاني اتحادة أتري وزلها ما وزل حدا فريز قال عاد أقر فريز زني وديو يا خالي خاقم ويلا خركبي تحاوي تصرف نجار يلا ويلا يخم بال اوكي زن 4 قلعو زلوا خاحا 4 حمشتين زلوا تحانت فوتو قدام صغيرة يا انا ساتن كاتريون لخم تقينا دك 14 عامتين دك 14 عامت قال لي خونا انزل هزاون تقول زين كاني كون غيرهم دليلهم حيزهم من دمصو اكتما شرع انت تحيزن تريون لهم دو ما تتصاون تقول حيزهم يمصو تاي ما هنقبر زين هزاون زين استمرتي تبين قال إنا يجزي أقول عنا تمبر زي أنا سي أنتي سدت جنزب أنت أفلي تقول أهنا ندع بقى يفرحني تجزي أي يفرحك تصفى لنا دحرتو توق دي
ድሕሪ ተዓዲ ምዕናው ድዩ ህፃንተም ህፃውንቲ ከምኢለን በቃ ዝፈልሳ ዘለዋ ተስፋ ገይሩ ክመሃር ፅባሕ ኣብ ከምዚ ዓይነት ደረጃ ክበፅሕ ዝብል እምሮ ዘለዎ ህፃን ኣይትርእይን ሕጂ በቃ ክስደድ ጥራሕ እዩ ዝሓስብ ብጣዕሚ እዩ በቃ ዘፍርሐካ ዝበለፀ ዓድና ሰላም እንድሕር ኮይኑ እግዚኣብሔር ንመን ኢልዎ ሰላም ክገብሮ እዩ ከም ንቡር ናብቲ ንቡር ተመሊስልና ህዝቢ ክረጋጋዕ ይኽእል እዩ ኩንያትን ወረው ኩንያትን የጥፍአልና ኣምላኽ መድኃኔ ዓለም ይእኸልኩም ፀገበኩም ፀበባኹም ይእኸልኩም ይበለና ሕጂ ሕዋተይ ናይትዮም ናይ ደላሎ ነገር ከዓ መቸም ዘይትፈልጥዎ የለን ኣነ ቅድሚ 6 ዓመት ዝፈልጣ ቆልዓ ኣብ የመን ነይራ ኣጋጣሚ ኮይኑ ሓሚመ ገለ ነይራ ኣነ የመን ምስኣተኹ ብዙሕ ፀገማት ዝገጥመካ ድሕሪ እዛ ጓልታ ኢዳ ገይራ ሓሚመ ብዙሕ ተኸናኺናትኒ ገለ ኣጋጣሚ ንሳ ጓል ዓድዋ እያ ክነጫወት ክንስሕቅ ከለና ትነግረኒ ዓዳ ወርሒ ኢና ተቐሚጥና ከዓ ኣጋጣሚ ሓዋሊ ኣይነበራን ቤተሰብ ከም ዘይነገረት ከዓ ትነግረኒ ነይራ ንዓይ ማለት እዩ ትነግረኒ ነይራ ንዓይ ቤተሰብ ከም ዘይነገረት ገለ ንወለዳ ዝበሃል ነገረትን ናብ እንዳ ሰብ ስራሕ ኢላ ምስ ወፀት ካብቲ ገዝኣ ካብ ቤተሰባማ ዓመት ዲያ ገለ ፀኒሓ እንዳ ሰብ እንዳሰርሐት ድሕሪ ኣብ መፅያ ንስዕዲ ካብኡ እታ ትሰርሐላ ነበረት ሰበይቲ ክኸፍልልኪ ኢላ ምስ ትደላላ ራኺባታ ገለ ድሕሪኡ እሺ ኢላ ቆልዓ መፅያ ኣሚናታ እዛ ሰበይቲ ንዝደላሊ ይፋለጥ እዮም ኣስደዳ እሞ ካብኡ ክኸፍለካ እያ ገለ ኢላቶ ሳይ ከዓ ኣይሰድድን ገንዘብ ለኣኸላ ኢልዋ ድሕሪኡ እቲ ገንዘብ ኣይልእኽን ገለ ኣይልእኽን ኢልዋ ተወዲ ትደላሊ ኣይልእኽን ኢልዋ ታብ ዓዲ ኮይና ነታ ቆልዓ ዝለኣኸታ ካብኡ ብኸምኡ ትጨቃጨቆ ገለ ድሕሪ ዝወዲ ስልኽ ይብሎ ሃሊኸ ገለ ሳይሰደክን ኢልዋ ገንዘብ ከዓ ማንም ሓዋሊ ይብላን ስድራውን ስለዘይነገርኩም ዓቕሚ ከዓ ይብሎምን ገዛ ከጨናንቖም ኣይደልን ኢላ ሰኣያትኒ ኣነ ግን ደሓን ፀገም የብሉ ንገርዮም ከም ገለ ገይሮም ሲ ክልእኽልክ ይኽእል እዮም ተልኳስ ኣያትኒ ኣይነግርን ስድራ ዝበሃል ብሱር ይነግርን ኮርያ ካብ ገዛ ከዓ ኣጋጣሚ ወፅያ ድሕሪኡ ከምኡ እንዳበለት ንኸላ ኣጋጣሚ ኣነ ወርሒ ፀኒሐ ሕማሙን ነይሩ ገንዘቡ ደንጊኒ ኣይተላኣኸንን ነይሩ እግዚአብሔር ይመስገን ኣጋጣሚ ተላኢኸና ኣነ ንሳ ተሪፋ ማለት እዩ ብኽንደይ በኸያት ብኽንደይ በቃ ብጣዕሚ በኸያ ገለ ኣነ ግን ሰሪሐ ኣብ የመን ዋላ ሰሪሐ ክሕግዘክ ገለ ብላ ነይራ ብዝበለፀ እዛ ቆልዓ እዚኣ ከምዚ ብሕርቃንን ገለን ገንዘብ ዝሕውለላ ምስኣነት ኣነ ኣብ ስዑድ እቱ ምስልኩ ኣጋጣሚ ኢላ ብንድዘትን ሕርቃንን ኩሎሮክስ ሰትያ ማለት እዩ ኩሎሮክስ ምስ ሰተየት ሕክምና ከምዛኣት ሕክምና ወሲዶማ ገለ ድሕሪ ኩሎሮክስ ሰትያ ከምዘለት ቆልዓ ኢለ መፍት እንዳደላለ ከውጉዑ ሰማዕኹ መን ኢለዮም ከምዘለት ቆልዓ ምስሉኒ ኣራኸውን ኢለዮም ኣራኺበ ያለ ምንታይ ትሰቲ ኩሎሮክስ ዳ ተጋጊኺ ገለ ብላ ገነት ሹማ ነይሩ دحر يدا عايزة تكون دحانو كأجري تعطيلات النوا الشبكة نمن تاجن كومس هيكبرن زي حل معتو كيلن كاليتين نمن تاجلوا له الشيء لا تنبايزوا الناس حقت دحريو أنا سلكين ورنن صد بيت السوسة زين ورن نبز عد مزيم أنا متقبلني بلينسي سوي سريح أخا جزية دحر الرعاة ورحم شرح يسرق جزية دحريو ألعاب ببيك رخبان هيتم دلل تقصرون عين ورنن طفين قال ببيك رخوا صدراون قصرين ورنن عفلتن عدات راح نجيرة النيرة دحري تدلخو حمشت عمت نقلن دهايا سينا خلاص وي قلن نقر كوينها قليبل بيهو تتلخ نراخم نيرنا قليبل قالوا تحاتتكو قاني أي نقرنن لكا قلعا مويتا أي نقرنن نيروم نايتم دلل تزق قرارو وانقلا يروحهم نيرا نقرن دهايا بيلا قليلن حتى تيجي من قصة سميع وارس السون مويتا قدا أصدي نقرن دحاني قلا حتى الكي قليلن لكا مويتا قلعا أنا زي فلت أقعد أم كينو دحر حمشت عمتن قالن كأني أبز قدم شعات ورحي شعات ورش من تورحي خوني سميعي مماتا حدا دلالي أقعد أم تراخينا خانس قال عدي سلكيناته هواتو حول اللي أنا مالتي كاو هم زلت قال عبي لا قال لي اسمه يتعيل إنه ما صدر أخذ الردي أم دتولكو أي تردو ندعي لني دحر صومن بركة شريلوه بيت السباع اللي شو كم زبالت نسعد ممزاي يفضل أو كم زعينة بوتا صراحة إلى مسكدة قال أي تملست النعد زبل مسرخوكو بلبي تسيرو نايبو قلع عايد فوتقن فليتيا كلنا نقرأ الناس اللي نورت فليتيا دحريو نبرك صحيفة ولا قال أو كم زموتت كاري كرد اللي إخليني ريت دلالي تاري كرد كلها أميت يعني رجزاوي هري مسكن كم زموتت أرضي أيوم نصدر مالتي كاو تودينا من تاينا غير كيوم نعي حنت نقر تمتيات نحن باسين من مزبط كان غيرلن تو مويتا أخذ نقرأ من دياو نيرك إليو دحريو يا بيس سوات الراديوم قال باي أنا جيريا مالتي أنا هم زعينة دلالي أمزلو أملاخ نعيب حقي
ወሊዶም ክተኽሉ ደኾን ይኾኑ ሰው ሞይቱስ ሞይቲ ኢልካ ነቲ ቤተሰብ ምርዳእስታ ኣይፀጎሙ እና ሰሰናይ ሕዋት ብኻሊእ መደብ ክሳብ ንራኸብ ኣብዚ ኣኽለኒ ክቡራተይ ነተን ዝሞታ እውን መንግስተ ሰማይ ዋረሰን ኣምላኽ ዓይነ ልቦናና ይኽፈተልና እዞም ደላሎ ዝበሃሉ ግን ናይ ብሓቂ እግዚኣብሔር ክቆፅዖም ይበዓሉ ዋላ ንሕና ሞ ተዛረብና ኣይተዛረብና ትርጉም የብልናን ደቂ ሰባት ኣምላኽ ግን ክቆፅዖም ናይዛ ንእስቲ ናይዘን ንኡሳት ከምኡ ገይሮም ዘብሉ ዘለዉ ማለት እዩ ንዓይ ክንደይ ኢልኒ ከይትዛረቢ ማለት ሲ ትደላሊኣ ኣብኒ ስልክ ምልዓል ካሊ ናይቲ ደላሊኣስ ዝኾነ ወዲ ዓዱ ገለ ይነጊርኒ ነይሩ ሪከርዱ ከዓ ኣነ ኣብ መሰንጀር ብመሰንጀር ተዳዋላ ዝኾነ ሰብ ሪከርድ ከዓ ብመሰንጀር ኣሚጠየ ነይረ ልኢኸለን ካብኡ ድሕሪኡ ክነግር ከለኹ ትሪከርድ ልኢኸሎም ኣብኡ ኣጋጣም ሒዘየ ነይረስ ኢለ ከም ኣጋጣም ማለት እዩ እና ከምኡ እዩ ዘሎ በጃኻትኩም እግዚኣብሔር ዓይነ ልቦናና ይኽፈተልና ነዛ ቆልዓ ሓፍትና ከዓ ብሂወት ክትህሉ ተስፋ ንገብር ከምኡ እንተኢሉ ከዓ ሞይታ ኢሎም ስለ ዝርድእዎ መንግስተ ሰማይ ወረሰን እናሰሰናዩ ሳብስክራይብ ሸር ግበሩ ኋት